سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم مزهنين وبصحه جيدة يا رب. كيفاش راكم؟ طمنوني عليكم، واش راكم دايرين فيها مع ال ménage، مع اجواء رمضان، مع التحضيرات؟ واش راكم ديروا؟ واش ما درتوش؟ انا كيما راكم تشوفوا راني مع الكوزينة، راني كل يوم نجبد جهة parce que ما عنديش الوقت، alors كل يوم نجبد جهة هكذا والله قرنيه نكملها و c'est bon. راني حكمه فيها اكثر من سمانه وانا معاها. كما راكم تشوفوا راني نريغي ب l'Isis، نستعمل في l'Isis ما سخون وجافيل، نريغي bien ونعاود نمسح. ما حبيتش نكثر الميمان parce que نتعب، نولي نعيا بزاف، alors غير نشلل هذيك الكتانه microfibre ونعاود نمسح بها. وكيما راكم تشوفوا يعني هذه الجهة كنت كملتها، كنت بلاصيت هذو les supports اللي راكم تشوفوا فيهم باش ندير genre étagère هكذا تاع زجاج باش نحط فوقها حوايج. راح نشارككم يعني كي نحطها واش نحط فيها. البيبان هذوك ثاني تاع ال potager كنت غسلتهم، الطاقة يعني غسلت كلش، مازالي غير الجهة تاع l'évier هذه من تحت اللي مازال ما كملتهاش. وهنايا جيت باش نغسل هذو العفايس، les louches والمغارف، وكنت حاطتهم في هذيك support تاعهم وحاطتهم قدام ال cuisinière، يسمى malgré يكونوا نظاف ونغسلهم كل يوم، mais هكذا يطير عليهم شوية الزيت. alors مع كي نفضت الكوزينة حبيت كلشي يكون نظيف، عاودت راني نغسل فيهم كيما قلت لكم، toujours مسخون جافيل و Isis، ونغسلهم ونشللهم ونعاود نرجعهم في بلايصهم. الفيديو تاع اليوم راح يكون بزاف هايل، شاركت معاكم كيما راكم تشوفوا روتين تاع تنظيف، شاركت معاكم مشتريات، وراح نشارك معاكم ثاني وصفه بزاف هايلة. alors ما تراطيوش وكملوا الفيديو حتى للاخير، وخليوا لي هذيك ال j'aime اكيد، وما تنساونيش بتشجيعاتكم وبالتعليق تاعكم هذاك الحلو اللي يطلع لي ال moral. واللي راهي فايته منا وماهيش abonnée عندي نقول لك ما عندك ما خسرتي، ديري abonnée وفعلي زر الجرس ليصلك كل جديد، وان شاء الله راح تستفادي من الفيديوهات اللي راح نحطها لكم، وراح تلقاو يعني كل ما هو مفيد وجديد باذن الله يا رب العالمين. كيما راكم تشوفوا هنايا راني نشلل فيهم يعني كامل، نخليهم يقطروا bien ومن بعد نرجعهم في بلاصتهم. ويا محلى قالوا كان يبقى يعني نظف وكلش ومحلاها لو كانت تبقى الحالة هكذا كيما راهي. ولا هنا جيت نشارك معكم مشترياتي اللي كنت شريتها. شريت deux appareils ولا زوج عفايس للكوزينه نحتاجوهم بزاف. اول حاجة شريتها هي l'appareil تاع Sonashi اللي كانت بزاف هايلة، يعني انا عجبتني، انا personnellement عجبتني وجاتني يعني بزاف pratique parce que صغيرة ما تشدش البلاصة وخفيفة وسهلة في التنظيف تاعها. Malgré يعني عندي une panineuse كبيرة mais تعبني بزاف التنظيف تاعها وجاية ثقيلة ومنا، alors هذيك قررت باش نغبيها ونستعمل هذه. هذه كنت شريتها من عند SS Group، راه عندهم يعني page في الفيسبوك، واحدة الطفلة بزاف هايلة يعني اللي تبيع في la page هذيك، وخوها ثاني اللي يدير توصيل ثاني بزاف ناس ملاح يعني وناس هايلين ما شاء الله، تعاملوا معاهم ما كومش راح تندموا. كيما قلت لكم شريت من عندهم هاد l'appareil تاع les gaufres، وهي فيها يعني 7 en 1، هي 7 في 1 la marque Sonashi، 760 واط، يعني بزاف هايلة. فيها ثاني thermocouple ما تخافوش عليها تتحرق لكم ولا. فيها 7 pièces، فيها une grille هذيك اللي تبريسيو فيها les panineuses les paninis pardon les paninis تاعكم ولا. دوك نقول لكم واش فيها بالتفصيل، دوك نجبد معاكم ونقول لكم واش فيها بالتفصيل. فيها اول حاجة تلقاو فيها هاد l'appareil يجي لاصق فيها هاد تاع les gaufres. انا شريتها في الاول spécialement pour les gaufres parce que نحب نديرهم لوليدي هي و les mini donuts، mais دوك عجبتني هكذا راح نستعملها يعني يوميا، وراح نبريسي فيها les sandwichs تاعي، راح نستعملها يعني بشكل يومي. شوفوا كيفاش تنحيو les plaques تاعها يعني بطريقة بزاف سهلة. وتركبوهم ثاني بطريقة سهلة جدا، وكي عادوا يتنحوا عجبوني كي عادوا يتنحوا، يسمى التنظيف تاعهم راح يكون سهل جدا جدا، مش راح يعذبكم في التنظيف تاعو. ومعها هذه الكرتونه اللي فيها هذوك les pièces. اول حاجة هي هذا العفسة اللي ديروا فيها، تحبوا ديروا فيها les pancakes، تحبوا تشويو عليها حاجة، تحبوا تقليو فيها البيض، يعني une plaque هكذا بزاف هايلة. فيها ثاني هذه هما راهم كاتبينها pour les cookies، mais انا ما نظنيتش pour les cookies، بالك pour les petits cakes هكذا mini cakes ولا. فيها ثاني هذه تاع les mini donuts بزاف هايلة، تخدم لك 6 حبات à la fois. فيها ثاني هذه تاع les croque-monsieur اللي نخدموهم بال pain de mie، راح نشارك معكم الوصفات اكيد في les vidéos الجايين. فيها هذه تاع الجوزه، تاع كاطو الجوزه لعشاق كاطو الجوزه. فيها ثاني la dernière pièce هي هذ la plaque à griller، يعني اللي نشويو فوقها ولا نبريسيو فوقها les sandwichs تاعنا. شريت من عندهم aussi هذا le bouilloire، هذا le bouilloire اللي cute بزاف هايل، يزيد النص فوق ال potager تاعكم، من la marque Brandman. La panineuse هذيك راهي دير 950 الف، وهذا le bouilloire قبل ما ننسى le prix تاعو 480 normalement، لا ما خفتش نكذب، normalement 480. ثاني كيما قلت لكم جاي بزاف هايل، جاي بزاف présentable، يزيد النص في ال potager تاعك، surtout لا انت عندك هاد الماعن وهاد الحوايج اللي جايين في l'inox ب noir، راح يجيك بزاف هايل. فيه اولا هذيك القاعدة اللي تحطي فوقها باش يسخن لك، وفيه هذا الطاس تاع en verre هكذا بزجاج بزاف هايل، يدير واحد la lumière من تحت كي يشعل، وفيه هذاك le bouton اللي تشعلي وتطفي بيه. ثاني كي يلحق يغلي الماء تاعك راح يطفى automatiquement، يعني ما تخافيش منه يقعد سخون وينشف لك الماء، حطيه وشعليه وخليه عليه راح يسخن يطفى automatiquement. وهاد العفايس كنت شريتهم من عند وحده في الانستغرام، يعني شريتهم من الانستغرام وصلتهم لي. ثاني شريت هاد الخواتم تاع طراشن في ال doré، مكتوب فيهم رمضان كريم، هايلين، شريتهم normalement 2005 للوحدة. شريت هاد الطبسي ثاني تاع les dattes، راح نحط فيه التمر في رمضان، ولا تحطوا فيه عفايس هكذا في السهرة، جاي en forex ثاني، شريتو 30,000. وشريت هذه العفسة ولا l'agenda ولا الرزنامه اللي راهم دايرين حاله يعني في مواقع التواصل، راهم الناس كامل يشريو فيهم، و cute يعني هكا باهين شغل تزيني بهم الطاولة تاعك، ولا تحطيهم هكا كديكور فوق la table télé ولا عفسه، نغيروا شوية نديروا جو تاع رمضان هكذا، يجيو بزاف هايلين. فيهم هذاك الدعاء تاع الافطار، وفيهم هاد les numéros اللي تحطي يعني chaque jour تحطي اول رمضان تحطي 01 2 تحطي 02، يعني بزاف هايل. شوفوا شحال باهي بزاف مليح، وكتغيير يعني احنا على بالك نحبوا نزينوا شوية هكا في رمضان باش نحسوا بهذاك الجو تاع رمضان بلي ماهوش كيما الايامات الاخرين. عفوا. وهذه هي كانت مشترياتي، الجزء الثاني من مشترياتي، وراني نشوف في روحي مازلت نشري ومازلت نحط معاكم مشتريات، ما قدرتش نحبس على المشتريات malgré كنت نقول نشري غير واش نحتاج، mais راني نشوف في روحي راني نزيد نشري. مازالوا لي بزاف حوايج نحتاجهم كيما الكيسان كيما les verrines، بزاف حوايج مازال ما شريتهمش لرمضان. وهنا جيت باش نسيي معاكم هاد l'appareil، راح ندير معاكم وصفه تاع les gaufres، جاوني بزاف هايلين يعني كيما اللي يتباعوا برا بالتمام، يعني كيفهم فوتوكوبي كيما اللي يتباعوا برا. درت زوج بيضات، قرصة تاع الملح، ودرت ربع كاس تاع السكر، ونخلط كامل الاشياء مع بعضهم. وهنا نروح نزيد باش نشعل ال panineuse تاعي، يعني شعلتها، ونجي نكمل معاكم الوصفة. يعني سخنوها قبل كي تكونوا توجدوا في la recette تاعكم، شعلوها تسخن باش ما تجيو تكملوا هذاك هو تشعلكم هذيك القفله الخضراء وتكون واجدة. هنا زدت ربع كاس تاع الزيت. اكيد في كل مرة نخلط المكونات تاوعي. زدت هنايا تقريبا ربع كاس ولا تقريبا نص كاس تاع الحليب. يعني هذه الوصفة كما قلت لكم ناجحة 100%، تجيكم كما اللي تباع في المحلات، تجي مقرمشه من برا ومن الداخل راح تجيكم moelleuse هكذا وتجي طرية بزاف هايلة. هنا نزيد كاس تاع الفرينة، نزيدو يعني على دفعات، نزيد بشوية ونزيد معاه كيس تاع خميره كيميائية يعني وزن 10 غرام. الخليط تاعنا راح يجي ثقيل شوية، راح يجي القوام تاعو كيما تاع الكيك، ما يجيش خفيف يعني كيما الموسكوتشو ولا حاجة واحدة اخرى، راح يجي ثقيل شوية عليه. هنا راني مسرعة برك على ذيك ويبان لكم خفيف، mais هو finalement ثقيل. نجي l'appareil تاعي هنايا ندهنها بشوية تاع الزيت، شوية برك يعني مش بزاف باش نضمنوا بلي مش راح تلصق لنا. واللي كاينين des youtubeurs نشوفهم يحطوها يقولوا هاي تلصق لنا ومنا، انا راني استعملتها يعني والله ما لصقت لي ما والو، جاو les gaufres تاعها بزاف هايلين. دوك يعني تشوفوا بعينيكم. نحط هنايا كمية تاع الخليط تاعي ونبدا نمشي فيها على الاله هذيك ونغلق عليها ونخليهم يطيبوا. هاي ليكم شوفوا كيفاش ما لصقت لي ما والو، شوفوا كيفاش راني نقلب فيها غير بيدي، ما لصقت لي ما والو. هنا حليتها يعني قبل ما يتحمروا bien، عاودت قلبتهم، نعاود نسكر عليها ونخليها حتى يتحمروا لي مليح. انا جاوني شوية لاصقين parce que كثرت الخليط، نتوما ما تكثروش الخليط بزاف باش ما يلصقولكمش في بعضهم عفوا. دوك انا نحيهم نفصلهم شوية على بعضهم، نعاود نرجعهم يتحمروا لي bien، يعني نعطيهم وقتهم برك في الطياب باش يطيبوكم bien لداخل ويجيكم مقرمشين على برا. وشوفوا كيفاش راني نحي في الحواشي راهم يبانوا بلي مقرمشين هايلين. دوك نوريكم كيفاش، شوفوا كيفاش راهم هايلين يعني روعه مقرمشين. وهنايا عامليكم بعد ما تحمروا لي داو واحد اللون بزاف هايل. الفيديو شوية ما عطاهمش حقهم، لكن هما في الحقيقة جا اللون تاعهم بزاف هايل، جاو محمرين روعه. وبنفس الخليط نحيت هذوك تاع les gaufres وراح نخدم تاع les mini donuts. راح نخدم les mini donuts، اكيد نحط les plaques تاوعي ونعاود نركبها ونخليها تسخن bien. وكما قلت لكم راح نستعمل نفس الخليط، يعني بنفس الخليط راح نخدم زوج حوايج. ندهنهم ثاني هك شوية برك بالزيت، ما تكثروش الزيت parce que انايا في الاول كي درت الزيت ومن بعد كي ما درتش جاوني اللي بلا زيت احسن، جا اللون تاعهم بزاف هايل. Par contre هذو اللي درت لهم زيت جاو فيهم واحد البقع هكذا بقاو بيضاء. نهز هنايا غير بمغرفه، ولا نتوما الا عندكم pot jetable يعني تكون plus pratique على هكذا، يعني تكون خدمتكم نظيفة بلا pot jetable خير من بالمغرفه. نحط يعني الخليط هكذا بشوية برك، قيس مغرفه ولا نص مغرفه هكذاك تكفي حتى نكمل كل الكمية. بعد ما نكملهم هكذا نغلق الآلة تاعي ونخليهم، يعني نتوما مش كل دقيقة طلعوا عليهم كما درت انايا، خليهم يحمروا bien. هنا شوفوا كيفاش خلي لي هذوك نقاطي. دوك تشوفوا المرة الثانية كيما درتش الزيت تشوفوا كيفاش خرج لي اللون تاعهم احسن واحسن. هنا بعد ما تحمروا نبدا نحيهم، يعني اللي شفتهم تحمروا نحيهم واللي مازالوا ونخلي عليهم. يعني كنت غاصبه ما حبيتش نطول معاهم بزاف. ولا هنا هام les gaufres تاعنا و les donuts كيفاش جاونا في شكلهم النهائي. نتوما زينوهم كيما تحبوا، تحبوا بالعسل، تحبوا ب chocolat à tartiner، لكم الاختيار. تحبوا تزيدوا معاهم les fruits ثاني، les fraises ولا banane، ولا تحبوا ديروا لهم رشه تاع sucre glace، انتم احرار. انا هنايا يعني كنت في الليل وكنت حابة ناكلهم هكذاك برك مع tisane، alors زدت لهم غير خطوط هكذا من la pâte à tartiner ولا chocolat à tartiner. شوفوا هنا راني نوريكم باللي جو مقرمشين، ومن بعد راح نقسم معاكم حبه باش تشوفوها كيفاش طرية من الداخل. هنا استعملت chocolat à tartiner وراح ندير فيهم هكذا خطوط برك. وهاوليكم les gaufres تاعنا كيفاش جاو. نتمنى ان شاء الله كامل تشريو هذا الآلة وتفرحوا بها وليداتكم وتفرحوا بها رواحكم. اول شيء يعني رواحكم نتوما الاولين اكيد، وليداتكم ثاني. ديروا لهم هكذا même لل goûter باش يديو معاهم، ولا ديروا لهم des mini donuts هكذا مع شوكولا سامحوا لي هنايا نكملكم. شوفوا هنا كيما درت الزيت، شوفوا كيفاش جا la couleur تاعها، جاو بزاف هايلين. يعني نتوما ديروا ما تكثروش ولا امسحوا غير بطرشونه تاع كاغط هكذا باش ما يقعدوش هذوك النقاطي تاع الزيت. وهنايا جيت باش ندير une tisane معاهم، كنت استعملت معكم هذا ال bouilloire ثاني اللي جبته من عند نفس la page SS Group. يعني راهم يديروا توصيل لجميع الولايات، من 58 ولاية، وتوصيل داخل برج بوعريريج راهو مجاني. يعني اللي تحب تتواصل معاهم وعندهم بزاف les produits، يعني تدخلوا la page تاعهم راح تلقاو عندهم plein de produits ويساعدوا، ويعني المعاملة تاعهم بزاف هايلة، ناس ملاح ما شاء الله. نتمنى كامل تدخلوا عندهم تخليو لهم j'aime في la page، لاش ما تشريوش من عندهم، mais خليو لهم j'aime في la page هكذا باش ندعموهم شوية. ولا هنا هاكم كيما راكم تشوفوا le bouilloire تاعي درت فيه الماء وخليته باش يسخن لي. شوفوا le temps اللي نحل ال tisane تاعي راح يكون ولا الماء تاعنا يغلي، يعني ثم. وشوفوا الشكل تاعو كيفاش بزاف هايل، يعطي منظر رائع في كل potager تاعنا. ما حبيتش هنا نسرع معاكم المقطع بالضمه باش تشوفوا باللي الماء تاعكم راح يسخن في رمشه عين، خاصة دوكا جاي رمضان باش نمرقوا الاكل تاعنا وكلش راح نلقاوه ساهل ماهل كي الحسنة. شوفوا هذاك البخار كيفاش راهو طالع، يعني راهو يغلي الماء تاعنا. ولا هنا حبيبات قلبي نكون وصلنا نهاية la vidéo تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا منها، وان شاء الله يكونوا عجبكم المشتريات تاعي. خليوا لي ارائكم في les commentaires يعني، وخليوا لي واش راكم حابين تشوفوا دوكا من تحضيرات رمضان. اللي حابة حاجة نديرها لكم قولوا لي برك في les commentaires من العين والراس، واش راكم حابين تحضيرات اللي نديرهم معاكم. هنا شوفوا هنا كيفاش راهي طرية، هنا راهي مقرمشه، راكم تشوفوا كيفاش راني نخبط فيها من الداخل، شوفوا كيفاش تتقسم، راهي طرية بزاف هايلة. يشهيتكم في الجنة ان شاء الله، واللي راهي متمنيتها ان شاء الله يا ربي ربي يوصلك وديري ما خير يا رب العالمين. وهذه هي la page تاعهم حبيباتي، اللي حاب يتواصل معاهم ولا يشري من عندهم ولا اللي تحب تشوف ثاني مرحبا بها. حاطين numéro téléphone، حاطين les produits اللي عندهم. هنا حطيت لكم شوية باش تشوفوا واش عندهم واش ما عندهمش. والحاجة اللي عجبتني فيهم انهم يحطوا les prix، يعني ما يشقيك ما يظل يقولك privé ما والو، راهم حاطين les prix. اللي حاب يشري يتواصل معاهم في ال privé ولا عبر رقم الهاتف. وهذه هي، الى الملتقى حبيباتي في فيديو واحد اخرى وروتين واحد اخر ان شاء الله. دمتم في امان الله، الى اللقاء، bye bye.